الأيام دول، ويوم علينا ويوم لنا، والعبرة بالنهاية والنهاية لنا. فالفجر من رحم الظلام سيولد، ويصحو من نام، وينهض من كبى، ويتحقق وعد الله، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. فبناؤنا باق وإن طافت به ريح وأجلب حوله التنين. لو دام ظلم في الحياة لظالم لأقام فوق صروحه فرعون، لكنها حقب قصار تمحي، ويطل فجر باسم ويبين. فجذورنا أحد وبدر وخيبر، والفتح يعلو شامخا وحنين، وبشائر الإسراء فوق رؤوسنا تمضي بنا والوعد والتمكين. نحن الذين رؤوسهم لا تنحني إلا لخالقها ولا تستسلم. لا تقولوا حارس الثغر رقد، لا تقولوا عقمت أمتنا واستنسرت فيها بغاث الطير والعزم خمد. أنا لا أنكر أن البغي في الدنيا ظهر، والضمير الحي في دوامة العصر انصهر، غير أني لم أزل أحلف بالله الأحد أن نصر الله آت، وعدو الله لن يلقى من الله السند. لن ينال المعتدي ما يبتغي في القدس ما دام لنا فيها ولد. لا ينقصنا عدد، ينقصنا الإيمان أن نكون مع الله ليكون معنا. فأرسل شعلة الإيمان شمسا، وصغ من ذرة جبلا حصينا، وكن في قمة الطوفان موجا، ومزنا تمطر الغيث الهتونا. فأنت العطر في روض المعالي، وأنت نسيمه، فاحمل شذاه ولا تحمل غبار اليائسين.